السلام عليكم. انا عاود لكم القصه ديالي. قصتي اللي غتبين لكم ان الزواج ما كيكونش دائما حل زوين، ما كيكونش دائما هذاك الحلم الذهبي اللي كتحلم به اي بنت، ما كيكونش ديما هو طريق للسعاده. بعض المرات كيكون فيه شي حوايج خايبين ولا كيولي هو المشكله الكبرى في حياه البنت. كما وقع ليا انا يا هند، انا البنت الوحيده عند دارنا. حنا جوج ولاد، بنت وولد. ملي كتكبرني امي ملي كنت صغيره وهي بحال كتوجدني اني نكون زوجة اللي ناجحه في داري. علمتني الشقا مزيان، علمتني الحداقه، علمتني كيفاش نعتني بالدار بجميع التفاصيل كامله، كيفاش نرتب، كيفاش نطرف، كيفاش نخلي الدار مقاده، كيفاش نخلي الدار مجموعه، كيفاش نتعامل مع الناس، كيفاش نحترم الصغير والكبير. يعني هذيك المعاملة اللي ممكن أن نحتاجها في حياتي كاملة علمتني ليها. ربتني أحسن تربية ممكن تربيها بنت، ولأني كنت أنا البنت اللي كاينة في دارنا كنت ما كنحتاج حتى شي حاجة. كل شي حتى من الذهب شراوه ليا من وانا صغيرة، كانوا كيشريو ليا الذهب. انا باقا صغيره باقا عاقله، كنت دايره كان عندي دبليج كبير ديال الذهب، كان عندي سلسله، كان عندي طوانق في الاشكال. وانا كنكبر ودائما كيشريو ليا الذهب. فين ما با كيجيب شي حاجه لامي الا وكيجيب لي حتى انا معاه. يعني بغيت غير نفهمكم، يعني ماشي كنفتخر ولكن كنت ماديا مرتاحه بزاف في دارنا. ايوا حتى القرايه كنت كنقرا مزيان، قريت مزيان، يعني ما كانش عندي مشكل في القرايه لان كان خويا كبر مني كيراجع معايا بزاف. ما كانش كبر مني بزاف، تقريبا غير بواحد العام وشي حاجه، ما كاملاش عامين. داكشي ما كانش فرق كبير بيننا وبينه في القرايه. كان كيراجع معايا كيخدم معايا، كنجلس انا وياه في طبله وحده كنراجعو كنخدمو. امي دائما حدانا مراقبانا، دائما مراقبانا بحال كان اهتمامها غير فينا حنايا. كان حنا هو الشغل الشاغل ديالها. كتفضي كتخوي وقتها في العشيه، ملي كنجيو حنا من المدرسه في العشيه صافي كتكون هي مساليه لينا تماما. كيكون العشاء طاب، كتكون وجدت لينا الكود اللي كناكلو صافي، وكتبدا معانا كتقول لنا بدلوا حوايجكم. كنبدلوا حوايجاتنا كنلبسوا ديال الدار صافي، وكتبقى كتخدم معانا. ايوا من غير هادشي يعني ما كانت حياتي عاديه بزاف طبيعيه. الحاجه اللي كانت مبدله شويه اني كنت يعني زوينه بزاف، كنت زوينه بزاف. اللي كيشوفني الا كيبقى يشوف فيا ولا كيهتم بيا. كان عندي واحد السيل اللي واخداه من الوالده ديالي. الوالده ديالي كان الاصل ديال الام ديالها حتى هي كان من الشمال، وكانوا عويناتها هكا رقين. الوالده ديالي حتى هي خدات نفس الملامح وحتى انا ورثتهم منها. يعني كاين واحد التشابه بيناتنا، جا متسلسل هذاك التشابه. ايوا من غير هادشي تاني فكنت يعني في السلوكات ديالي كنت منضبطه. السلوكات ديالي كانت سلوكات اللي هي قويمه ممكن اني نقول عليها. يعني ما كنتش فاش كنت كنقرا ما كنتش كنتقرب بزاف من الاولاد، ما كنهضرش بزاف مع الاولاد اللي كيقراو معايا. كنت كنحاول اني ندير فرق بيني وبينهم، لان دائما كنعقل على الهضره ديال امي كتوصيني كتقول لي ما تصريش عليك الدراري، الدراري باسلين، هضرتهم باسله، ضحكهم باسل. ما تصرش عليك الدراري، ما عمرك ما تهضري مع شي واحد يشوفك خوك يشوفك باك. دائما ديك الهضره في بالي، وانا كنت كنسمع الهضره ديال امي بزاف، كنت متقربه ليها بحال صاحبتي. كل شيء كنعاودو ليها حتى هي كتعاود ليا كل شيء. هي ما عندهاش لما تعاود من غيري، وحتى انا ما عنديش لما نعاود من غيرها. الظروف اللي عشت فيها واللي كبرت فيها كانت زوينه بزاف، كنت مرتاحه فيها. علاقة أمي وبا كانت واحد العلاقة اللي مبنية على الاحترام، محترمين راسهم. عمرنا ما سمعناهم كيتخاصموا، ما كنعرفوهمش امتى كيتخاصموا ولا امتى كيتصالحوا. داكشي بيناتهم. عمري ما عقدت على راسي شفت امي وبا مخاصمين، عمري ما شفت راسي ما شفت مثلا جداتي كتدخل بيناتهم. ديما كانت علاقتهم يعني واحد العلاقة اللي هي مميزة بزاف. ايوا صافي انايا كبرت كنقرا
بقى عاقله. داك العام كنت خديت الباك ديالي وكنت دايره واحد ليكول، درت واحد ليكول كنقرا فيها، كنكمل فيها قرايتي. وانا كنت كما قلت لكم في الاول، كانت امي علماتني الشقا والحداقه، يعني كنت حادقه بزاف بزاف، كانت يدي خفيفه في الشقا وما كنخليش زعما من جهدي في الشقا وفي الشغل ديال الدار. الدار تبارك الله كنخليها كتشال، يعني علاش ما جيتيني الطياب التخمال كل شيء كنديرو، لان من الصغر تعودت على داك الشيء مع امي. ايوا كان واحد النهار كان واحد السيد توفى عندنا في الدرب، وكنت مشيت مع امي نعزيو في الليله ديال العزو. ايوا انا من طبعي الا مشيت لشي مناسبه ولا هذا ما كنجلسش، كنوض كنعاون، نضت يدي بيدين بناتو. صافي كنشقى يعني العزو عرفتو الاحياء الشعبيه فيها الناس كيفاش كيتآزروا مع بعضياتهم. كنشقى بيدي بيديهم كنتحرك، سميتو ما عقلاش، يعني داك الضرب ديك الساعه وكنبقى فيا داك السيد اللي توفى. ايوا واحد السيده انا ما رديتش لها البال، هي بقات حاطه عليا عينيها، بقات حاضياني كتشوف كي كنتحرك، سولات الناس اللي تما، ما عرفتش شكون سولات. شويه جات عند امي جالسه وهي تقول لها هادي بنتك اللي لابسه الكحل؟ قالت لها امي وهي تقول لها بغيتها لولدي. امي قالت لها حنا دابا لالا في العزو، ماشي في الزواج. قالت لها جيت تدوزي عندي للدار ونهضر انا وياك، ها هي داري، ها هي غير في الدرب. ونعست لها الدار. انا ما قالت لي امي والو ديك الساعه، بقيت انا في العزو هذا حتى سالا، مشينا للدار، خلاتني حتى جالسه لبا، انا حتى للصباح هذا جالسه ليا. قالت لي ها كاين وكاين واحد السيده ملي كنتي مع البنات كتشقاي راه بقات راده معاك البال وحضاتك، وجات عندي قالت لي شنو بالك؟ قلت لها ما عرفتش، نشوفوا علاش لا، شوفوها بعدا. قالت لي امي صافي الله يرضي عليك بنتي. ايوا ما داش بزاف ديال الوقت، جات هذيك السيده، جات هي وولدها. ولدها كان خدام في البوليس. ايوا جاو للدار، في الاول هضروا غير واحد الهضره هكا خفيفه مع امي، ومن بعد داروا معاه حتى يرجعوا باش يهضروا، زعما يجيبوا يديروا خطبه ديك الخطبه هكا، بمعنى انهم يجيبوا معاهم شي حاجه في يديهم ويجيو يهضروا في تفاصيل، ويهضروا مع با وتقرا الفاتحه الا كانت الموافقه. صافي داكشي اللي وقع فعلا. صافي امي انا دوات معايا، قالت لي شبه لك بنيتي؟ قلت لها ما عرفتش، نشوف انا ما عارفاش اش غنقول لك، تنشوف باش غيكون. ايوا الراجل كان كيبان بعقلو، باقي صغير، باقي يلا بادي الحياه ديالو حتى هو، وكيبان يعني محترم وزويون، وعائلته كيبانوا ناس مزيانين. صافي يعني ما كانش عندنا علاش غنقولوا لا ولا نعترضوا. مي كانت عندها ديك الرغبه الصراحه انها تزوجني، كتقول لي زوين الزواج بكري مزيان للبنت، زواج سترة للبنت، ومع كانت خايفه عليا بزاف. وصافي كانت عندها ديك الفكره ديال انها غادي توافق، كتبان لي انها مايله انها توافق. ايوا صافي فعلا درنا خطبه زوينه. دارنا يعني بغاو يفرحوا بيا، انا البنت الوحيده عندهم. درنا خطبه زوينه وبقينا على اتصال معاهم، كيمشيو عندنا كنمشيو عندهم، كيجيو عندنا وكنتعرفوا عليهم كتار وكتار. صافي ما بانت ليناش شي حاجه اللي هي ماشي هذيك، يعني عادي، ناس عاديين، عائله عاديه. صافي المشكل اللي وقع هنايا هو ان دارنا ملي هضروا معاهم وتفاهموا معاهم نساو واحد الحاجه اللي ما هضروش فيها، اللي ما تفاهموش فيها معاهم وما حطوش فيها النقط على الحروف. نكمل لكم بعدا وعاد نرجع لها. مهم، دار العرس، دار واحد العرس ديال الفريع، داروا ليا دارنا هما اللي داروا العرس. اش غنقول لكم، شدوا الطريطور جا بكل شيء العرس، بالحواله مشويين، بالبساطل، بالدسر، بالحلوى، بكل شيء، بالعصير، يعني واحد العرس اللي دار خرافي تما عندنا. ودار العرس في الدرب، شدوا الدرب كامل تقاد ودار فيه هذاك العرس. جا زعما واحد العرس بحال شي مهرجان، وخسروا فيه دارنا، يعني ملايين صحاح نيت خسروا في هذاك العرس. ايوا صافي من ورا العرس مشيت عندهم، وتاني الفطور جابوه ليا الدار، من داك الشيء الفطور ديال الفريع تاني بكل شيء اللي مقاد بالتاويل ديالو بكل شيء.
بالدقيقية وجاو فيه العائلة، وتاني تكلفوا هذا ودار واحد النهار اخر في الدار عند العريس، استقبلوا فيه الناس واستقبلوا فيه تاني الجيران اللي كانوا ديالهم هما. ايوا صافي مشيت عندهم للدار. هنا كانت المشكل، هذه هي المشكل اللي قلت لكم ما تفهموش مع ما تفهموش عليها معاهم. هي هنا فين غادي نجلس، فين غادي نسكن، هذه واحد حاجه نساوها، يعني ما تفهموش فيها. الراجل راه عنده الشقه ديالو عرفناه، ولكن ما تفهمناش في هذه النقطه، لانه مني جابني لدارهم، لدارهم ماشي للشقه ديالو. ايوا ديك الشقه ديالو كانت مفرشه ومقاده وسدوده، هو جابني لدارهم. صافي في الاول انا قلت ربما غنجلس غديك الايامات الاولى ومن بعد غنمشيو للشقه ديالنا، ولكن المشكل اللي وقعت ان الراجل ما كيكونش، يعني غالبا كيكون خدام، كيجي حتى الليل، ديما تقريبا حتى الليل، وديما كيتعطل ما كيجيش. الايامات الاولى راه دازت زوينه وعاديه كما اي زواج، ولكن من بعد بداو شي مشاكل كيبانوا. بحال عاد فهمت انا ديك السيده اختارتني الولده على قبل الشقه، ملي شافتني حادقه وشافتني نايضه وشافتني مشمره ومعريه على دراعيه وكنشقاو هكا واقفه بين الناس، بحال عجبها هذيك الحداقه ديالي وديك الخفه ديال الشقه، اختارتني على الشقه. اشنو وقع ليا؟ صافي راه بقيت بهذاك الشقه وتماره والشغل ديال الدار، والراجل اللي عنده خوتو صغار وخواتاتو صغار والدار كبيره بزاف. صافي تقرت وداك الشقه بزاف. ايوا انا مع دازت شحال راه صبرت بزاف، صبرت على ديك الظروف بزاف، ولكن كان ممكن اني نصبر اكثر لو كان الراجل كيكون معايا ولا يونسني ولا نحس بيه راه حدايا. هو دائما ما كاينش، دائما ما كاينش، الخدمه ديالو صعيبه وهو زايد مصعبه حتى هو. ما كنلقى لا معاه نهضر لا معاه ندوي لا معاه نتكلم والو، كل واحد في قنت، كل واحد في جهه. لقيت واحد العيشه مختلفه على دارنا. وليت كنعيط لامي وكنبقى نعاود ليها وكنبكي وهي كتفقس وكتندم في راسها. ملي قلت ليه زعما واش نقدروا نمشيو لدارنا ونجلسوا فيها، علاش ما نمشيوش لدارنا، كاينه الدار، علاش نبقاو جالسين هنايا، علاش؟ قال لي لا ما نديكش للدار، بقاي جالسه فيها النهار كامل بوحدك، هنايا موانسين. قلت ليه راه عييت، راه تقهرت، شوفي يدي كي ولاو، شو حالتي كي ولات. قال لي لا ما نقدرش نخرجك من هنايا، المهم يبقى فيها الحال. صافي ديك النقطة ما كيبغيش يتناقش فيها، ديما لا لا لا، عييت حاولت معاه مرارا وتكرارا زعما في هاد النقطة، ولكن ما خرجت بحتى نتيجة. صافي امي ملي شافتني هكاك ومع كنجي عندها وكتشوفني مقهورة وكتشوف حالتي كي دايرة، عييت بالكريمات كنديرهم من يدي والو. ولات كتقول لي يجيب لك خدامة ولا هما يجيبوا خدامة اللي تشقى، انا ما صيفطتش خدامة عندهم. صافي والو ديك الفكره حتى هي ما عندهمش، كتقولك لا انا مرات ولدي في الدار وندخل الخدامه يضحكوا عليا العيالات، ما عندهاش ديك الفكره. وليت شفت راسي صافي راه وليت انا بحال الخدامه في دار الراجل، كل شيء جالس ومعولين عليا انا في كل شيء، في الطياب، في من كل شيء، في الشقه حتى تخمال تقول لك لا ما ندخلش عليا المراه تجي تخمل، لا ما عندهمش ديك الفكره، بغاتك غير نتيا جايباك انتي باش تشقاي، الراجل ما كاينش نهائيا. ايوا اش وليت كندير؟ امي اقترحت عليا واحد الفكره، قالت لي امي صافي راه هذا ما بقالك معاه، زعما الزواج بيناتكم صافي هذا الحد ديالو. قالت لي صافي ما عندك ما ديري به، ملي ما عطوكش القيمه ديالك وما داروش زعما بداكشي اللي قلنا ليهم وداكشي اللي احنا طلبنا منهم غير يتعاملوا معاك مزيان ويتهلاو فيك وهذا ملي ما داروش بهذيك الهضره صافي بالناقص من هذا الزواج كاع. انتي باقا صغيره وديال راسك، صافي يجي وانا مازال بنيتي تزوجي ومازال جيبي واحد اخر. صافي تفاهمت انا وامي على هذاك الشيء، قلت صافي ما عندي ما ندير بهم. انا بعد ديت معايا داكشي اللي ديت معايا تبارك الله، كضوات اللي ديت ودهز اللي ديت وذهبي تماك وكل شيء، وليت كنقول لا بغيت نخرج وهذا غادي نوحل كي غادي ندير. امي قالت لي غتبداي تخرجي ليا بشويه بشويه،
قالت بلا ما يعيقوبك صافي بشويه، قالت غتهزي ذهبك وداكشي الغالي ديالك هو الاول ديريه ليا في صاك وتخرجيه ليا بشويه. قالت ملي تكوني جايه ديري خرجي ليا داكشي ولا صافي غنبدا تهبطي ليا داكشي وغتلقايني انايا تلقايني ناخذ داكشي نديه للدار، يعني بلا ما يعيقوا بيا بلا ما يعرفوني شنو كندير. صافي داكشي اللي درنا. وليت جمعت الذهب ديالي، جمعت اي حاجه عندي غاليه ديالي جمعتها هي الاولى، صبقتهم هما الاولين وخرجتهم درتهم في صاك بوجده، خليت حتى عكوزتي ما كايناش وما تحت مرض البال. درت داكشي في صاك، عيطت لامي، امي جات عندي دغيا شدات الطاكسي وجات. هبطتو ليها حدا الطاكسي كتوقف حدا الدوره، كنعطيها الصاك وكنعاود نطلع. بقيت هكاك شحال وانا كنخرج حتى كملت داكشي كامل ديالي، حتى كملت حتى المارط ديالي هبطتو ما خرجتش. داكشي اللي جايباه معايا قلت ما نخلي لهم حتى شي حاجه، حيت ما تعاملوش معايا مزيان، ما عطاونيش هذيك القيمه اللي كنستاهلها. ما حنا كبرنا بهم لاقصى درجه، ما خلاهمش دارنا خسروا الريال. العرس تكلف به با من كل شيء، من كل شيء تكلف به وما كلفوه حتى شي حاجه. هما زعما كون كانوا ولاد الناس ولاد الخير ملي غيشوفوا هكا غيكبروا بيا، غيديروني في عينيهم. با مطلب منهم والو، قال لهم تهلاو ليا غير بنتي راه هي اللي عندي، تهلاو ليا غير بنتي والو. سميتو لقيت ان الراجل ما عنده سوق. لما الام هي اللي بغاتني ليه صافي، هو صافي عنده زايد ناقص صافي. وليت كنشوف راه انا اللي درت هذا المشكل من الاول اللي قبلت به. ايوا صافي خرجت كل شيء، هزيت صاكي ديال يدي، عاودت عيطت راجلي قبل ما نخرج الخرجه الاخرى وقلت ليه عافاك فلان، خلينا نمشيو لدويرتنا نجلسوا فيها نرتاحوا نفسيا، راه نكونوا مرتاحين فيه حسين هذا والاستقرار. عييت كنخطب عليه والو، نفس النتيجه نفس الهضره. صافي وانا دهز الساكي وخرجت في حالتي، ما قلت لهم لا بسلامه لا غدا لا والو، مشيت للدار. ديك الساعه الهضره بقات بينهم وبين الدار، انا خرجت السوق ديك الساعه. صافي جيت حالتي ملي دخلت لدارنا فرحت، كنحس بحال جبل وكان فوق مني وتحيد. ديك الساعه صافي عاد ارتاحيت، عاد هنيت، وعاد بديت رجعت كناكل مزيان ورجعت كنتهلا في حالتي. حتى الماكله كانت ما بقاش كدوز ليا عندهم بديك الفقصه والعصب. كنشوف راسي وليت صافي انا حيت عندي واحد النفس خايبه ديال الشقه، ما نقدرش نجلس والاشغال ديال الدار كاينين، ما نقدرش نجلس والدنيا مرونه. كنبغي نوض، كنبغي عندي ديك النفس ديال الشقه حاره، هي كتستغل فيا هذيك الرغبه في اني نقي واني نقاد، وهذا استغلتها فيا مزيان والله يسمح ليها. في الاخر شنو غادي نقول، خليتهم بيناتهم كما قلت لكم، بقاو بيناتهم حتى هكاك، حتى طلقت منه صافي، بقى بيني وبينه حتى شي حاجه نهائيا. ايوا ونعاود لكم اشنو وقع ليا من بعد هذا المشكل وما تهنيت منها. يعني كل شيء اللي كيشوفني ولا كيقول لي الله يا بنيتي داك الزواج ما كانش ديال. ايوا بعد الطلاق بعدا راه ما طلقوني منه غير بزاف بصعوبه باش قدرت اني نطلق، ولكن ماشي مشكل، كان المحامي مكلف ومادام كاينين الفلوس وهذا، وانا ما كنتش مزروبه صافي. المهم حتى طلقت في الاخر. ايوا تقريبا دازت عامين وانا في دارنا، رجعت بديت كنرجع لديك الحياه الطبيعيه ديالي، بديت كنرجع بديت كنرجع نفسيتي تقادات، رجعت تاني مهتمه براسي، رجعت عاديه صافي. نسيت، انا كنحاول ما امكن اني نسيت هذاك الزواج بحال عمره ما كان. ايوا تاني واحد النهار كاينه انا وامي خارجين في واحد العرس، كنا في واحد العرس صافي لابسه مقاده، دايره الذهب ديالي مقاده حالتي تاني نفس الشكل. شافني واحد السيد هنا، ما شافنيش مو نقولوا، ولكن شافني هو السيد نفسه، شافني جا هضر مع با داك النهار. ايوا داك السيد اشنو غادي نقول لكم، داك السيد ملي جا خطبني جا هو فايت لي مزوج وعنده مراته، ومراته ما كتولدش، ومراته موافقه ليه على انه يتزوج بوحده اخرى، يعني على امل انهم يولدوا ولا انه هو اللي يولد.
ايوا بقى هذاك السيد يعني لصق با مزيان، لصقو واحد اللصقه مزيان والو، قال ليه والو من زعما غنشوف كي دير، بغيت زعما عجباتني بنتك بزاف وبغيتها تكون مراتي، راه مراتي قابله، راه ما غيكون عندها معاه حتى شي مشكل. قال ليه انا ما غاديش نسكن بجوج بهم، راه غتسكن هي بوحدها والاخرى راه بوحدها مع امي، يعني ما غتكون حتى مشكل. با عيا كيفكر، كيقول لامي ملي السيد راه باغيها، راه عيا غادي جاي عليا غادي جاي عليا، يقدر يكون هذا احسن ليها من الاخر. امي عيات كتقول ليه راه مزوج، قال لها مادام مراتو عاطيها الموافقه صافي، هو راه كاين واحد العذر، راه السيده ما كتولدش، ربما يكون هذا مع الخير. صافي يعني نوا ديك النيه اللي هي مزيانه. ملي كيقولوها ليا وداكشي بقيت كنفكر، قلت صافي ما عندي ما ندير، انا تحسبات عليا اني مطلقه، وجاني هاد السيد هذا ربما يكون احسن من الاول. ايوا صافي صدقنا تزوجنا درنا العقد، فعلا مراتو عطيها الموافقه. ايوا من بعد اشنو وقع، انا باقا ما مشيتش لعندو حتى بديت كنعرف ان مو ما بغاتنيش، مو ما باغانيش، قالت لي لا ما تزوج، ولا ما تزوج هذيك السيده مطلقه، لا تزوج بوحده باقا عزبه، ما بغاتنيش نهائيا، ما تقبلتنيش. ايوا صدقت بقات كتحرش في مراتو الاولى، حتى رجعت مراتو الاولى حتى هي متفقه معاها. ايوا وصافي ولاو دايرين المشاكل بزاف. صدق هو عاود ما قدرش انه يديني لدارو، لان مو دارت ليه المشاكل، وعرفت انها يعني سحرات لينا مزيان باش عكست داك الزواج، باش بقى هذاك هو الحد ديالو. واخا انا راه غادي نمشي لدار واحده اخرى، ما غاديش نجلس معاهم، ولكن ما بغاتنيش ليه، خدمتها ضربات الضربه ديالها. تخيلوا دابا انا 5 سنين هادي وانا مزوجه به غير في الورق، العمري ما خرجت من الدار، ما مشيتش لعندو نهائيا. ملي ولاو هاد المشاكل بزاف، كيجي عندي حتى الباب كيصوني عليا، وكنهبط عنده وكيبقى يهضر معايا حتى باش يطلع لدارنا ما كيقدرش. باش غيهضر معايا يعني هكا في المعقول، راه غنمشي وراه غندير والو، ما كيقدرش. صافي وليت ما انا مزوجه ما انا مطلقه، الجلاس راني جالسه في دارنا، ودارنا اللي كيصرفوا عليا، صافي بحال ما مزوجاش، وبحال وحلت نفسي في واحد المشكله، بحال علقت راسي في شي علقه وبقيت معلقه فيها هكاك. وليت كنقول ليه طلقني صافي، ما بقى بيناتنا زواج مادام هاد المشاكل امك دايره هاد المشاكل كامله، صافي طلقني. اش ولا كيقول لي السيد، هو اللي كيقول لي بغيتي نطلقك اعطيني 5 المليون ونطلقك. تخيلوا ولا طالب 5 المليون باش يطلقني، بحال اصدق هذاك الزواج ولا بغى يربح منه هو يا كاع. ومشاو دارنا رفعوا الدعوه ديال الطلاق ملي ولات هاد الهضره، ورافع عليه الدعوه ديال الطلاق. هو مازال كيقول لي الا بغيتي نطلقك دابا سمحي لي في النفقه، حيت راه 5 سنين هادي. ايوا المحكمه حكمت عليه بالنفقه، وهو يعني ما دار معايا حتى شي حل، ما غيدير معايا حتى شي حل. تخيلوا ملي كيجي الراجل عند مراتو كيهضر معاه قدام الباب، خايف من مو تعرفوا راه طلع عندهم للدار، ولا خايف من مو تعرفوا راه طلقاها. واش هذا باقي راجل؟ ايوا انا عرفت بالله راه سحرات ليه وكل شيء، وصلتني الهضره ودارت ليه العكوسات وخلاته ما يقدرش يقرب مني، حتى بالهضره بعد خايف مني. ولكن ماشي لهاد الدرجه، ومو غتسحر لي حتى على الفلوس باش يطلب الفلوس باش يطلقني، لا هادشي ما يمكنش، يعني داكشي بزاف. ايوا هذه هي تجربتي مع الزواج، جوج ديال الزواجات فاشلين. ونقدر ملي كنجلس ونبقى نفكر كنلقى راه انا عندي واحد النصيب كبير من الغلط في هاد الزيجات بجوج بيهم، عندي واحد النصيب كبير من الغلط. كون عليا بعقل اليوم كنت غنكمل في القرايه ديالي، ما كنتش غادي نتزوج، حيت انا ماشي خايبه نقول لا انا خايبه، جاتني فرصه زوينه غادي نديرها الحمد لله. زعما خسرت الزواج ديالي هكاك الحمد لله، من ناحيه السن زوينه، من ناحيه القرايه راني كنقرا، من ناحيه الحداقه والشقه علاش ما جيتيني، ما كاينش شي حاجه اللي فيا، واخا نقولوا الكمال لله سبحانه وتعالى، ولكن الحمد لله عطاني الله حقي من كل حاجه.
ولكن هذه هي التجربة ديالي الفاشلة في الزواج. يا ريت البنات اللي باغا تزوج تفكر مزيان، تفكر مزيان، تخدم عقلها. بعض المرات الوالدين راهم كينويو الخير في الحاجة، ولكن راه ما كتكونش هي هذيك. والديا مساكن ما بغاو ليا غير الخير، ولكن الناس اللي كنتلاقاوهم ما كيكونوش دائما في المستوى ديال التطلعات ديالنا. حنا كنوي فيهم الخير وكنوي فيهم ناس مزيانين، ولكن راه ماشي دائما هكا.